من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله الأخيار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين، إن الله تعالى قد حرم السفاح وأحل النكاح وجعله وسيلة للاستخلاف والبقاء. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقد جعل الله تعالى عقد النكاح ميثاقا غليظا، فرتب عليه حقوقا وواجبات، وشرع فيه أحكاما، وأنزل آيات بينات، فجعل أساس العلاقة الزوجية المودة والرحمة، وبهما تكون المحبة والألفة. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، وحث على حسن العشرة وبذل المعروف. قال تعالى: وعاشروهن بالمعروف، وقال: فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. وأنصف في الحقوق والواجبات فقال: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وجعل القوامة والولاية بيد الرجال فقال: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. وحذر من الظلم والأذى والجور والبغي والعنة فقال: ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. وقال: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. رواه مسلم. معاشر المسلمين، إن الزواج مسؤوليته عظيمة وحقوقه جسيمة. به تحصن الفروج ويحصل النسل، وبه السعادة والاستقرار. أبرم عقده بميثاق غليظ، ووطدت أركانه بولي ومهر وشهود. قال تعالى: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولقد أباح الله الطلاق، لكن الأصل فيه الحظر، وإنما أبيح للحاجة ورفع الضرر. وأرشد الإسلام إلى حل المشاكل الزوجية قبل الفراق، فأذن حرصا على البقاء في الوعظ والهجر والتأديب. قال تعالى: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. كما ندب إلى الصلح قبل الطلاق. قال تعالى: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما،
صلحا، والصلح خير، أي خير من الشقاق والجفوة والنشوز والطلاق. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. فإذا تنافرت القلوب وأصبحت غير قابلة للالتئام وانقطع الأمل ويئس من الوئام، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فالطلاق آخر الحلول وأبغض الحلال، ولهذا رغب الشرع في الرد والمراجعة، وجعل العصمة بيد الرجل فيمتلك حق الرجعة مرتين: الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وتعتد المطلقة في بيت زوجها 3 قروء، لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فيتراجعا ويصطلحا، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. عباد الله، إن المسارعة والاستعجال في أمر الطلاق بداية معاناة التفكك الأسري والشقاق، وهو أساس النفرة بين القلوب وتشتت شمل المحبوب، وضحيته هم الأبناء الأبرياء. الطلاق مفسد الصحبة ومفرق الأحبة ومخرب البيوت وممزق الأسر. الطلاق معيق لتربية الأبناء وسبب لضياعهم وضياع الحقوق، فاتقوا الله أيها الآباء والأمهات. عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه، فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة، يجيء أحدهم فيقول: فعلت كذا وكذا، فيقول: ما صنعت شيئا. قال: ثم يجيء أحدهم فيقول: ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. قال: فيدنيه منه فيلتزمه ويقول: نعم أنت. رواه مسلم. فرفقا بالقوارير معاشر المسلمين، فإن المرأة ضعيفة، وقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم بها فقال: استوصوا بالنساء خيرا، وقال: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. رواه مسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، أبدع ما خلقه وأحكم ما شرعه، وأعطى كل نفس هداها. نحمده حمدا كثيرا لا يتناهى، ونشكره على نعم تفضل بها وأعطاها. عباد الله، النكاح من أعظم أسباب الاعتصام، وأكبر داع إلى التعفف والتحصن من الأوزار والآثام، فاختاروا لنطفكم واظفروا بذات الدين، وإياكم وخضراء الدمن، فإن الخبيثات للخبيثين والطيبات للطيبين. عن أبي هريرة رضي الله عنه
فاتقوا الله ولا تجعلوا الطلاق سببا في الشحناء وقطع المودة والصلات. قال تعالى: ولا تنسوا الفضل بينكم وقد جعل الله للمطلقات متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. معشر الرجال أيها الأولياء، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، ألا وإن النساء أمانة في ذممكم، ووصية الله ونبيكم لا يكرمهن إلا الكريم ولا يهينهن إلا اللئيم. عن المقداد بن معد كرب أن النبي صلى الله عليه وسلم قام في الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال: إن الله تبارك وتعالى يوصيكم بالنساء خيرا، إن الله يوصيكم بالنساء خيرا، إن الله يوصيكم بالنساء خيرا، إن الله يوصيكم بأمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم. رواه الطبراني. وعن سليمان بن عمرو بن الأحوص قال: حدثني أبي أنه شهد حجة الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ ثم قال: ألا واستوصوا بالنساء خيرا، فإنما هن عوان عندكم، ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، فإن فعلن فاهجروا